الدعوة الإصلاحية. هي الدعوة إلى ما بعث الله به نبيه محمد عليه الصلاة والسلام، هي الدعوة إلى التمسك بالقرآن العظيم والسنة المطهرة على المنهج الذي درج عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه الدعوة السلفية. الدعوة الإصلاحية. برنامج يتناول دعوة الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. إمام عالم، فهو يدعو إلى توحيد الله، ويدعو إلى اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، ويدعو إلى الحق والهدى، ويدعو إلى الإخلاص لله وترك البدع والخرافات التي بلي بها كثير من الناس. هذه دعوة الشيخ عبد الوهاب رحمه الله، سلفي العقيدة، مثل ما كان الصحابة يدعو إلى الله، مثل ما كان الشافعي وأحمد بن حنبل ومالك وغيرهم من أئمة الإسلام يدعون إلى توحيد الله والإخلاص له. الدعوة الإصلاحية. يصحبكم في هذا البرنامج إعدادا وتقديما فضيلة الدكتور عبد الله بن ناصر الصبيح، ومن الإخراج عبد الله بن شويش الشويش. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن من الأمور المهمة التي قامت عليها الدعوة الإصلاحية التي دعا إليها المجدد شيخ الإسلام الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى التحذير من الشرك وأنواعه وأشكاله ومظاهره، فقد اهتم أئمة الدعوة الإصلاحية ببيان ذلك والتحذير منه. ومن ذلك كما تقدم السحر، حيث اهتم أئمة الدعوة الإصلاحية ببيان حرمته وخطورته على المجتمعات وتحذير الناس منه. ومن ذلك الذهاب للسحرة والمشعوذين والكهان والعرافين، فقد عقد الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتاب التوحيد باب ما جاء في الكهان ونحوهم، وذكر فيه تعريف الكاهن والعراف وجملة من الأدلة على تحريم الذهاب للسحرة ونحوهم. قال رحمه الله: قال البغوي: العراف الذي يدعي معرفة الأمور بمقدمات يستدل بها على المسروق ومكان الضالة ونحو ذلك. وقيل هو الكاهن، والكاهن هو الذي يخبر عن المغيبات في المستقبل، وقيل الذي يخبر عما في الضمير. وقال أبو العباس ابن تيمية رحمه الله: العراف اسم الكاهن والمنجم والرمال ونحوهم ممن يتكلم في معرفة الأمور بهذه الطرق. وتعريف ابن تيمية هو من أحسن التعاريف لذلك. ومن الأدلة على تحريم الذهاب للكهان والعرافين مما ذكره الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله ما روى الإمام مسلم في صحيحه عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 يوما. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رواه أبو داود. وللحاكم وقال صحيح على شرطهما عن أبي هريرة: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. ولأبي يعلى بسند جيد عن ابن مسعود مثله موقوفا. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه مرفوعا: ليس منا من تطير أو تطير له أو تكهن أو تكهن له أو سحر أو سحر له، ومن أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رواه البزار بإسناد جيد، ورواه الطبراني في الأوسط بإسناد حسن من حديث ابن عباس دون قوله ومن أتى إلى آخره. والأدلة أيها الإخوة والأخوات في هذا الباب كثيرة في التحذير من الذهاب للسحرة والكهانين والعرافين وسؤالهم وتصديقهم في ذلك. وقد ذكر بعض أهل العلم أقسام سؤال الكهان والعرافين
فإن ذلك ينقسم إلى 4 أقسام. القسم الأول أن يسأله فيصدقه في أمر غيبي، فهذا كفر، لأن علم الغيب خاص بالله تعالى، وتصديقه في علم الغيب تكذيب للقرآن. قال تعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. وقال تعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، فلا أحد يعلم الغيب إلا الله سبحانه جل وعلا. ومن صدق كاهنا أو عرافا أو غيرهما في شيء من علم الغيب فقد كفر بالله عز وجل، نعوذ بالله من ذلك. القسم الثاني أن يسأله سؤالا مجردا، أو أن يصدقه بإخبار الجن له لا بالغيب، فهذا حرام، ولا تقبل له صلاة 40 ليلة. فقد أخرج مسلم عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. وأخرجه الإمام أحمد في مسنده بلفظ: من أتى عرافا فصدقه بما يقول لم تقبل له صلاة 40 يوما. فإثبات العقوبة على سؤاله يدل على تحريمه، إذ لا عقوبة إلا على فعل محرم. وقد جاء النهي صريحا في صحيح مسلم عن معاوية بن الحكم السلمي قال: قلت يا رسول الله، أمورا كنا نصنعها في الجاهلية، كنا نأتي الكهان. قال صلى الله عليه وسلم: فلا تأتوا الكهان. القسم الثالث أن يسأله ليختبره، يختبر هذا الكاهن هل هو صادق أو كاذب، لا لأجل أن يأخذ بقوله، فهذا لا بأس به ولا يدخل في الحديث، بشرط ألا يكون ممن قد ينجر مع الكاهن والعراف، وهذا يكون لأهل العلم وطلاب العلم الذين يميزون بين الكهان وغيرهم. وقد سأل النبي صلى الله عليه وسلم ابن صياد كما في البخاري ومسلم، فقال له صلى الله عليه وسلم: ماذا ترى؟ قال ابن صياد: يأتيني صادق وكاذب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: خلط عليك الأمر. ثم قال له النبي صلى الله عليه وسلم: إني قد خبأت لك خبيئا. فقال ابن صياد: هو الدخ. فقال صلى الله عليه وسلم: اخسأ فلن تعدو قدرك. فالنبي صلى الله عليه وسلم سأله عن شيء أضمره له لأجل أن يختبره فأخبره به. القسم الرابع أن يسأله ليظهر عجزه وكذبه، فيمتحنه في أمور يتبين بها كذبه وعجزه، وهذا أمر مطلوب وقد يكون واجبا، لكن كما تقدم بشرط أن يكون ذلك الذي يظهر عجزه وكذبه هو من أهل العلم أو من الكبار الذين لا ينخدعون ولا يغترون بهذا الساحر أو الكاهن أو المنجم. وإبطال أقوال الكهنة والعرافين أمر مطلوب وقد يكون واجبا كما تقدم. واعلموا أيها الإخوة والأخوات أن الكهان والعرافين وأمثالهم ما زالوا موجودين، ولهم طرق وأحوال، مثل الذين يقرؤون الكف ويقرؤون الفنجان، أو يكتبون في الصحف والجرائد والمجلات البروج وما يحصل في ذلك البرج، فإذا ولد فلان في البرج الفلاني فإنه يحصل له كذا وكذا، وإذا تزوج في البرج الفلاني يحصل له كذا وكذا، وغير ذلك من الكذب والخزعبلات التي كلها تعد من أنواع الكهانة، نعوذ بالله من ذلك. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدعوة الإصلاحية هي الدعوة إلى ما بعث الله به نبيه محمد عليه الصلاة والسلام، هي الدعوة إلى التمسك بالقرآن العظيم والسنة المطهرة على المنهج الذي درج عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه الدعوة السلفية. الدعوة الإصلاحية برنامج يتناول دعوة الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. إمام عالم، فهو يدعو إلى توحيد الله ويدعو إلى اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، ويدعو إلى الحق والهدى،
يدعو إلى الإخلاص لله وترك البدع والخرافات التي بلي بها كثير من الناس. هذه دعوة الشيخ عبد الوهاب رحمه الله، سلفي العقيدة، مثل ما كان الصحابة يدعو إلى الله، مثل ما كان الشافعي وأحمد بن حنبل ومالك وغيرهم من أئمة الإسلام يدعون إلى توحيد الله والإخلاص له. الدعوة الإصلاحية. يصحبكم في هذا البرنامج إعدادا وتقديما فضيلة الدكتور عبد الله بن ناصر الصبيح، ومن الإخراج عبد الله بن شويش الشويش.